النهارده هنعمل مع بعض سلطه خيار بالبصل كده، حاجه في 5 دقايق بتخلص وطعمها خطير ومختلف جدا. ايه المكونات اللي عندي؟ عندي هنا شويه من الخيار، عندي بصل احمر، عندي شبت ورق، عندي سماء، ثوم، شويه من عصير الليمون، واخيرا شويه من المايونيز وشويه من الساور كريم. طيب بوله كده حلوه على جنب نجمع فيها الكلام ده كله. هنبتدي بالخيار. وانقل على طول على البوله بتاعتي. بصله اهي. هاخد البصله بتاعتي كده بالنص. نعمل بص بقى، خدها واحده كده، 3 بس. ادي اهو، 1 2 3. ومن هنا هاخد البصل اهو وبايدي كده بس فرويله شويه من بعضه. قلبه كده مع الخيار. اخر حاجه الشبت، نجمعه كله كده على بعضه، اضيق حاجه نقدر عليها. ناخد الشبت بتاعي اهو، انزل بشويه من السماء، ثوم، ناخد شرايح كده، حلو قوي. ادي التوم بتاعنا في بوله كده بره. هنزل بالساور كريم، هنزل معاه بالمايونيز، ملح، فلفل اسود، عصير الليمون. قلب الكلام ده كويس قوي. هنزل على السلطه بتاعتي اهي، معلقه ثانيه. قلب بقى السلطه بتاعتنا كويس قوي.